يا حرام طحين، يا المعة، يا سراء، لك انت بتخاف الله، بتخاف ما بتخاف الله. شلون اجى من قلبك ولا؟ بدك تعترف ان انت اللي سرقت الطحينات. طيب ولا؟ ولا انا مزين ولا؟ اذا ابو جودة بخلي العالم تعترف على الواقف، انا بدي اخليك تعترف وانا على قاعد. هلا صار فيني ينفعك. طيب ولا؟ يا الله، هذا الزبون مسكر. هات لي شو بدك. لا لا صافي، هيك الواحد بيستقبل ضيوفه، هيك بيحكي الواحد مع الضيوف. اخس. اهلا وسهلا فيكم. قل لي شو السيرة؟ والله ماني رايق بنوم. ليش بنقالي؟ اخي مو ظابطة معي. ايوه، ليش مو ظابطة معك؟ لك نمس، شو بدك؟ جاي نمسي عليك، مسي بالمسي. مسينا. مسينا المسي. مسينا. مسينا صافي. مسينا. اخي مسيت ووصلت، الخلاصة شو بدك نمس؟ هو القصة نحن انا العين ما بتطلع على الحاجة بحكي لك نمس. من تمك احلى يا كحلة. لا والله ما بحكي غير انت. يا اخي ما بدي انا. اللهم طولك يا روح، خلصوني بقى، شو القصة لك نمس، شو القصة؟ القصة انه جاي نسألك، هلا هي شو اسمه اجى عندك، رجع على البيت هو هلا هون.